هاي السلام عليكم، تحياتي الى شعب تونس العظيم، تحية الاحرار تونس وشرفاء تونس. نقول لهم تنفسوا حرية، تنفسوا كرامة، اشطحوا ارقصوا، الشعب التونسي تحرر. يزيو من غنايه، قال لك الشعب التونسي تحرر. هذا كله معناه الميديا يعمل في بروباغندا ويعمل في مؤامرات. قال لك الشعب التونسي مازالت ما تحررش، الثورة مازالت قايمة حتى اسقاط اخر الدكتاتورية، اعقل معقل الدكتاتورية، ولا خاطر معناها الدكتاتورية مازالت قايمة، مازال يدبن عليه ورثها رشيد عمار وحبيب الصيد والدماسي والطيف وغيرهم من المرتزقة من بقايا النظام. ما تنفسوا الحرية يا شعب تونس الا ما تقضيوا هذه العصابة، وكان لزم اعدامها شنقا حتى تتحرر تونس. هاي الحرية، اغزر الحرية وين، ناس متحررة، هاو الحرية وين جات. تنفس حرية. الشعب الهولندي هو اللي يتنفس الحرية، خاطر الشعب الهولندي هو كلمة الشعب الهولندي، الحكومة تخدم في الشعب، لا الشعب يخدم في الحكومة ولا يخدم في الدكتاتورية. وعارا عليكم يا توانسة كان تسكن. يجب اكمال هذه الثورة المجيدة والقاء القبض على هذه العصابة المجرمة اللي كانت مشاركة بن علي في النصف في قهر التوانسة. وقاعدين متمكنين توا، وقاعدين معناها يركزونا في دكتاتوريه جديدة، قهر جديد، حبوسه جديدة ليكم انتم يا شباب الثورة، يا شعب تونس. راهو مستقبل بيديكم، ما تعطيوش مفاتيح حريتكم لهذا العميل السفاح رشيد عمار والدماسي ونبيل عبيد والقروي والبكوش ومرجان وغيرهم من مرتزقة من بقايا النظام اللي استعبدوا الشعب التونسي. وهذا اخر كلامنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.